الله تبارك الرحمن. نيسان اكستريل 2018 مرتب ونظيف، عداده 160 ألف ونظافته جميلة. 2018 نيسان اكستريل، اللون صدفي من داخل البيت. شوف النظافة تبارك الرحمن، شوف النظافة تبارك الرحمن. شرط الفحص راح احطه لكم باذن الله بسعر طيب. شوف نظافة داخلية ونظافة body، موتر نظيف ومرتب، عداد 165 ألف بالضبط. ما شاء الله تبارك الرحمن. شرط الفحص راح ينزل بإذن الله بسعر طيب، ما في ملاحظات، أموره طيبة وراح أحطه لكم بسعر طيب. اكستريل 2018، شرط الفحص. شوف شوف روعة الموتر، ما شاء الله تبارك الرحمن.